بالنسبة لمهرجين ريال مدريد، مع احترامي للرياضيين اللي بيهم اللي هم فئة قليله، انت شنو دخلك مباراة برشلونة واتلتيكو مدريد؟ منو فاز؟ منو خسر؟ من راح يتاهل للنهائي؟ شنو دخلك انت؟ انت طالع من دور 16 كاس ملك اسبانيا امام فريق درجه ثالثة، وهذا الفريق انا اللي غلبته. بالدوري الاسباني انت مركز ثاني وانا برشلونة متصدر عليك. بدور الابطال انت تلعب ملحق وانا صاعد بال top 8. ولا راح تقول لي انا اشجع اتلتيكو مدريد، الفريق اللي يعتبر الغريم التقليدي لك بالمدينة واللي غلبك 5-2 بملعبك مع الرأفة. فيا ريت المشجعين نادي ريال مدريد العظيم انه يهتمون بفريقهم ويدعمون فريقهم ويروحون للادارة مالتهم حتى يحلون المشاكل اللي عندهم، وما يتهجمون على باقي الاندية، لان من المعيب جدا انه تتهجم على غير اندية. انا ما منعك انه تشاهد المباريات، شاهد، استمتع بنادي برشلونة، لان اصلا انت هاي المتعة محروم منها من العام الفائت. بس احترم وقدر واعرف فريقك واعرف شنو انت وشنو حجمك بالنسبة لنادي برشلونة.